غادي نكملو البريباراسيون ديالنا وغادي نخدمو الفاريونت الاولى ديال باوربوينت واللي العنوان ديالها هو فواتور. الوغ كيما تنشوفو هنا لي كيستيون تحت والبروجي الفوق، ففي اول بارتي قالوا لي ماسك دي ديابوزيتيف. اذا لي كيستيون اللي غادي يجيو من مورا هنا فهما تيخدمو في الماسك دو ديابوزيتيف. الوغ نمشي اول حاجه ناكتيفي لو ماسك، افيشاج، مود ماسك، ونختار ماسك دي ديابوزيتيف ونمشيو نسيليكسيوني اول ديسبوزيسيون عندي اللي هي هادي ونقرا السؤال. taille des diapositives. Personnalisez la taille des diapositives de la présentation. Voiture.pptx. Affichage à l'écran 6:9. إذا غادي نمشي للماسك دي ديابوزيتيف من هنايا. taille des diapositives. taille de diapositive personnalisée. ونمشي نقلب على 6:9 ها هي ونقول ليه اوكي. كيجي عندي هاد لو ميساج agrandir la taille de votre contenu au maximum. يعني غادي نختار agrandir، سوا درت كليك هنا سوا هنا بحال كنلاحظ الديابوزيتيف ديالي كتكبر شي شويه. Question 2 puce. Modifier le type de puce dans la liste des masques des diapositives. اذا باغيين منا اننا نموديفيو هاد لي بيس، فانا كنمشي عند اول وحده وتنكليكي عليها باش يتسيليكسيونيو كاملين. البيس اللي غادي نختارو ليها هو rectangulaire creuse. الوغ في accueil جروب باراغراف عندي لي بيس وغادي نجي لهنا ونتنقلب وسط هاد لي بيس هادوها حتى تلقى بيس ريكتانغولير كروز هما هاد المربعات ونكليكي عليها. من بعد قال لي ديابوزيتيف فييكول بروفيسيونيل. الوغ هنا كنفهم انا راني ساليت من الماسك وغادي نمشي للماسك دي ديابوزيتيف نقول ليه ديزاكتيفي لو مود ماسك. ديابوزيتيف فييكول بروفيسيونيل. الوغ كيفاش غادي نعرف هاد الديابوزيتيف فين هي؟ فكل ديابوزيتيف راه كتحمل اسم ديال اكبر عنوان فيها. فانا مثلا الا جيت لهاديها سميتها فييكول بروفيسيونيل، هاديها كيل تيب دو فييكول ريبون ا. فكل ديابوزيتيف كتحمل العنوان ديال اكبر تتحمل الاسم ديال اكبر عنوان فيها. فهما قالوا لنا ديابوزيتيف فييكول بروفيسيونيل هي هاد الاولى هاديها. appliquer la mise en forme à une forme existante. La zone de texte contenant écran هي هادي. ما كنديرش كليك وسطا انما كنكليك في البوردير من الافضل. مالها قالوا لينا نديروا ليها رومبليساج ديغرادي لينيير فيغ لو با. الوغ غادي نمشي للاوتي دو ديسان فورما، غادي نلقى رومبليساج وغادي نلقى ديغرادي ونبدا نقلب هنايا حتى تلقى لينيير فيغ لو با وندير عليها كليك. كونتور فيغ اكسنتياسيون 1 بلس سومبر 25%. فوالا هي كونتور كذلك تحت رومبليساج ونبدا نقلب هنايا حتى تلقى داك فيغ اكسنتياسيون 1 25% اللي هو هذا ما قبل الاخر وندير عليه كليك. ستيل وورد ارت رومبليساج بلون كونتور اكسنتياسيون 2 اومبر ماركي اكسنتياسيون 2. ها هما لي ستيل وورد ارت. نيت في اوتي دو ديسان غادي نجي لهنا ونختار هاد لو ستيل هو هذا اللي طالبين منا هما وندير عليه كليك. من بعد قال لي ديابوزيتيف كيل تيب دو فييكول ريبون ا نون بوزوان. فانا اللي جيت نقلب هنايا غادي نلقى الديابوزيتيف الثانيه هي اللي عندها نفس الاسم ونهبط. ايماج انسيري اون ايماج اسباس ريزيرفي دو دروا سورس فيشي voiture.jpg. ها هو ليسباس لي ريزيرفي في لو دروا. هنا غادي نانسيريو واحد ليماج غنكليكي على ايماج ونمشي للبيرو نمشي لداك الدوسي ديالي اللي سميتو فواتور فوالا وغادي نلقى فيه ليماج ديال الفواتور اللي بغاو وغنقول ليه انسيري. ستيل ديماج ajouter un style à une image image voiture.jpg image style perspective en relief. اذا غادي نعطيو لهاد ليماج واحد لو ستيل. الا درت عليها كليك اوتي ايماج ستيل ديماج ونمشي نقلب على داك بريسبكتيف اون روليف غيكون هو هذا بريسبكتيف اون روليف وندير عليها كليك. Animation. Appliquer une animation à une zone de texte. La zone de texte commençant par considération. Apparition rebondir. فين هي لا زون دو تكست اللي تبدا بكونسيديراسيون هي هذه. الوغ نكليكي عليها وغادي نمشي لانيماسيون وندخل هنايا ها هي اباريسيون ونقلب انا على روبوندير. فين هي هي هذه وندير عليها كليك
وبذلك الانيماسيون راها طبقت. diapositive type de véhicule utilise dans l'étude. إلا جيت نقلب هنا ما غاديش نلقاها حيت السؤال 7 قالوا لي insérer une diapositive à partir d'un plan. C'est bien. فين غادي ندير ليها أنا l'insertion entre les diapositives, quel type de véhicule répond à nos besoins et avantages et inconvénients du véhicule électrique. Alors ما بين هذه وهذه في هاد البلاصة هادي يعني خاصني نكليكي هنا تيبان عندي هاد الخط الأحمر ونمشي accueil nouvelle diapositive وغادي نلقى diapositive à partir d'un plan. source du fichier plan voiture. Voilà, إلا مشيت أنايا لداك الدوسي ديالي اللي سميتو voiture غادي نلقى source du fichier plan voiture ها هو ونقول ليه insertion. اوكي ما كنلاحظ ها هو تزاد عندي هنا insérer smart art. convertissez le texte en un objet smart art. يعني خاصني نحول واحد لو تكست لأوبجي smart art. zone de texte contenant véhicule à essence classique jusqu'à le prix اللي هو هذا اللي كيبان لينا صغير هنا. حنا ما شغلناش فيه كون صغير ولا كبير حنا ما شغلناش. خاصنا نحولوه لسمارت ارت للنوع ديال الديسبوزيسيون ديالها ليست هيرارشيك. اذا غادي نمشي لاكوي باراغراف غنلقى كونفيرتير اون غرافيك سمارت ارت ونمشي لاوتر غرافيك سمارت ارت ليست ونذهب حتى تلقى ليست هيرارشيك ونقول له اوكي. كنلاحظ لو غرافيك ديالي الي انسيري ستيل 3 دي بولي. الوغ من بعد ما تنسيليكسيوني غرافيك سمارت ارت كنمشي لاوتي سمارت ارت ستيل وكنلقى 3 دي بولي هي هاد الاولى هادي كندير عليها كليك. من بعد قالوا لي فناف موديفي سمارت ارت changer l'orientation de l'objet smart art liste hiérarchique smart art de droite à gauche. اذا انا هنا غادي نسيليكسيونيه وغنمشي لاوتي سمارت ارت وغادي نقول ليه دو دروا ا غوش هاي وبذلك هذا الخط غيرجع لليم. نمشي للكيستيون اللي مورا diapositive avantages et inconvénients du véhicule électrique. فين هو ها هي الديابوزيتيف liste créer une liste à puce à plusieurs niveaux. zone de texte sous avantage ها هي la zone de texte les sous avantage خاصنا نكريوها liste à puce à plusieurs niveaux. قالوا لي niveau 1 contient considération financière et impact sur l'environnement. هاد جوج ديال العناوين يكونوا niveau 1 وما تبقى يكون niveau 2. اذا اول حاجه غادي ندير غنمشي نختار اي بيس بار ديفو يعني ما نحاولش نختار اش من نوع نورك على هادي نخليه هو يختار. ها العنوان الاول اللي نيفو 1 وها العنوان الثاني اللي نيفو 1 يعني ما تبقى خاصو يكون نيفو 2 نسيليكسيونيهم اونغلي اكوي جروب باراغراف غادي نلقى augmenter le niveau de liste وها هي دخلت ولات نيفو 2 وهذه كذلك وها هي ولات نيفو 2. zone de texte sous inconvénient اللي هي هذه حتى هي غادي ندير ليها نفس الخدمه. عطيني نيفو 1 considération financière et impact sur l'environnement وما تبقى خاصو يكون نيفو 2. ها هي considération financière وها هي l'impact sur l'environnement. اذا هذا خاصو يدخل نيفو 2 وهذا حتى هو كله خاصو يدخل niveau 2. C'est bien. Alors, animation. Appliquer une animation à plusieurs formes. Les zones de texte sous avantages et inconvénients. يعني هاد جوج ديال لي زون دو تكست بغينا نعطيهم انيماسيون. نجي نسيليكسيوني هذا وندير كونترول ونجي نسيليكسيوني الاخر اللي حداه ومن بعد نعطيو انيماسيون اللي هي اباريسيون فوندي. ها انيماسيون ها اباريسيون ونمشي نقلب على فوندي هاي وندير عليها كليك. modifier animation retarder le minuteur des animations pour les zones de texte seulement la séquence d'animation contenant le texte les codes d'achat jusqu'à plus élevé. غير واحد لا séquence ها هي اللي فيها le code d'achat jusqu'à plus élevé هذه بوحدها اللي خاصنا نعطلوها بشحال بصفر 23. اذا انا من بعد ما درت عليها كليك الو غادي نمشي لهنايا وغادي نكتب
0.23 ها هو ديلي حيت راه طلبوا مني ديلي وبذلك انا راه بدلت غير لهادي فانا الا مشيت لهنا غنلاحظ هادي راها 0 ولكن هادي الا رجعت ليها راها 0.23 13 commentaire ajouter un commentaire à un objet dans une diapositive les zones de texte sous inconvénient ها هو la zone de texte اللي sous inconvénient غنعطيوها commentaire اللي سميتو texte autre inconvénient اذا غنمشي لانسيرسيون commentaire ونبدا نكتب في الكومونتير ديالي اللي هو autre inconvénient علامة استفهام وندير كليك برا ابخي نقول ليه فيرمي باش ما بقاش يبرسطني داك لونغلي تما ديابوزيتيف كومباراتيف فين هي هادي ها هي رسميتها كومباراتيف disposition du diapositive changer la disposition du diapositive diapositive comparative titre et contenu هاد الديابوزيتيف غادي نبدلو ليها لا ديسبوزيسيون ديالها لهاد النوع اللي قالوا لنا سميتو titre et contenu اذا لي ديسبوزيسيون كاينين عندي في اكوي جروب ديابوزيتيف غادي نلقى ديسبوزيسيون ونختار منه titre et contenu ها هي ندير عليها كليك modifier graphique ajouter des données supplémentaires au graphique existant هاد لو graphique هذا graphique coût de carburant par type de véhicule اللي هو هذا النيت خاصنا نزيدو فيه واحد entièrement hybride ونعطيو لا فالور 3.97 دولار اذا غادي نمشي للاوتي دو graphique création modifier les données فوالا وغادي نجي في اخر وحده هنايا غادي ندير دوبل كليك ونكتب ديك entièrement hybride وهنايا اللي خاف انه يتلف عليه داك الدولار كيفاش يتكتب دير كنترول سي كنترول في يعني كوبي كولي ودخل وعاود موديفيها وكتب فيها 3.97 ونقول اونتري لكنني رغم ذلك راه ما تزادش عندي هنا في الجرافيك خاصني حتى نجي لهنا لهاد السيليكسيون هنايا يبانو عندي ديك جوج اسهم ودوبل كليك ونجر ندخلو تا وسط السيليكسيون كنلاحظ راه تزاد عندي اونتيغمون هيبريد راه تزاد عندي باللون الاحمر ومن بعد نقول هذا فيرمي 16 format graphique modifier la conception du graphique graphique coût de carburant par type de véhicule هي هذه type de graphique قال لك خاصنا نحولو لاستوغرام 3 دي جروبي اذا غنمشي للاوتي دو graphique modifier le type de graphique histogramme ونقلب على histogramme 3 دي جروبي هي هذه ونقول ليه اوكي هو تحول ستيل دو graphique ستيل 6 اذا غادي نجي لهنايا ونبدا نقلب حتى تلقى هذا هو ستيل 6 ديابوزيتيف كومباراتيف 2 فين هي ما كايناش قال لي هنا انسيري ديابوزيتيف يعني هذه غادي نديرو لها انسيرسيون réutiliser une diapositive provenant d'un autre fichier PowerPoint يعني غادي نديرو réutiliser باش نجيبو واحد diapositive من واحد الفيشي PowerPoint après la diapositive comparative يعني من موراها هنا انا درت كليك وغنمشي لاكاي نوفيل ديابوزيتيف ونقول لي réutiliser les diapositives parcourir ونقول لي rechercher le fichier ونمشي لداك لو دوسي ديالي اللي كاين عندي في البيرو فين هي فواتور ها هي قالوا لي سميتو ها هي سورس دو فيشي كومباراتيف فواتور ها هي كومباراتيف فواتور ونقول لي اوفرير من بعد هو تفتح عندي هنايا اين وحده غادي نختار قال لي ديابوزيتيف 2 اللي سميتها كومباراتيف 2 ها هي غندير عليها كليك وحده فقط ونجي نسد هاد لونغلي باش ما تبرصنيش وبذلك انا وليت خدام دروك في كومباراتيف 2 موديفي طابلو modifier tableau existant هاد الطابلو اللي ديجا كاين عندنا نديرو ليه لا موديفيكاسيون tableau répartition du coût de carburant et des émissions اللي هو هذا style de tableau style moyen de accentuation 1 اذا غنمشي للاوتي دو tableau création style de tableau ونبدا جاي فين هي ها هي moyen بغاو هما style moyen 2 ها هي accentuation 1 هي هذه وندير عليها كليك supprimer la colonne 3 contenant le titre consommation de carburant اذا فين هو الكولون 3 ها واحد ها جوج ها ثلاثه غنجي حتى الفوق منين يبان عندي داك السهم بالكحل
ونكليكي عليه باش يسيليكسيوني كامل. نمشي لديسبوزيسيون اللي كاينه في اوتي دو طابلو ونقول لي سوبريمي وسوبريمي لي كولون او ها هو التمسح. 19. Insérer diapositive. Réutiliser une diapositive provenant d'un autre fichier PowerPoint. نعاودو عاوتاني نفس العملية. Après la diapositive comparative 2 يعني هنا غادي نعاود ندير réutiliser. Source de fichier comparatif voiture يعني نفس داك الفيشي اللي كنا درنا قبيله. إذا غنمشي nouvelle diapositive réutiliser les diapositives. ها هو فين باقي مفتوح. غنختار منه هاد المرة diapositive 3 اللي سميتها conclusion. ها هي وها هي تزادت عندي صافي ونسد هذا. 20 modifier la vidéo. فين هو هاد الفيديو؟ هو هذا. découper la vidéo. إذا من قال لي découper la vidéo غنمشي لأوتي دو فيديو lecture وغادي نلقى découper la vidéo. فوالا. durée ها هي الفوق 0011 لكن هما قال لك heure de début 00 ها هي heure de début 00 وقالوا لي heure de fin 0009 ها heure de fin خاصنا نغيروها لديك لا فالور اللي طلبوا منا 09 وهنا 500. ها هي فين ولات عندي الفوق ديغي 0009 ونقول لي اوكي وانا ساليت. 21 option de la vidéo. modifier le volume de la vidéo. إذا غنكليكي عليه قالوا لي فوليوم فيبل غنكليكي على الفيديو اوتي دو فيديو ليكتير وغادي نلقى فوليوم ونختار ليه فيبل. positionner les objets. Positionner les objets sur une diapositive. Tous les objets de la diapositive alignés à gauche sur l'objet le plus éloigné à gauche. كاع هاد الكونتوني هذا اللي هنا بغيتو يولي اليني ا غوش. اذا غادي نمشي انا بعدا ندير لي سيليكسيون اكوي سيليكسيوني ونقول لي سيليكسيوني تو ها هو سيليكسيوني لي كاع لي زوبجي ومن بعد نمشي لاورغانيزي غنلقى اليني ونقول ليه اليني ا غوش وندير عليها كليك وكلشي غادي يرجع لليسار. ديابوزيتيف اوتر كونسيديراسيون حتى هي ما كايناش عندنا. قال لك insérer diapositive. insérer une diapositive à partir d'un plan après la diapositive conclusion يعني هنا مورا هاد conclusion هادي غنمشي nouvelle diapositive à partir d'un plan وقالوا لي source de fichier considération voiture ها هي considération voiture ونقول لي insertion. فوالا كنلاحظ راها تزادت عندي ها هي. diapositive masquer la diapositive اش من وحده اللي غادي نديرها ماسكي diapositive autre considération اللي هي هذه غنكليكي عليها ونمشي لديابوراما وغادي نلقى masquer la diapositive نكليكي عليها كنلاحظ راه ولا عليها واحد الشرطه على ديك العدد 8. étape finale ajouter une section insérer et renommer des sections entre les diapositives يعني غادي ناجوتيو لي سيكسيون avant la diapositive 1 فين هي diapositive 1 هي الفوقانيه قبل منها غادي ناجوتي سيكسيون قالوا لي اجوتي سيكسيون وعطيها السميه ديال انتروداكسيون. اذا غنكليكي هنايا اكوي diapositive ها سيكسيون ونقول لي اجوتي اون سيكسيون ونعاود نكليكي عليها ونقول لي غونومي باش نكتب السميه ديالتها اللي هي انتروداكسيون ونقول لي غونومي. Entre la diapositive 2, quel type de véhicule répond à nos besoins, et la diapositive 3, type de véhicule utilisé dans l'étude. يعني ما بين جوج و ثلاثة هنا. غادي نزيد سيكسيون وحدة أخرى نسميها détail. نقول لي سيكسيون ajouter ونقول لي renommer ونسميها détail. نقول لي renommer. Transition. Insérer et modifier une transition entre des diapositives. Toutes les diapositives sauf la diapositive 1 véhicule professionnel يعني كاملين خاصني نسيليكسيونيهم غنكليكي على باستثناء الاولى نكليكي على هذه كونترول هذه وسيميو ما نديرش الرولي ديال لا سوري باش ما يسهرش الزوم انما نستخدم هاد لاباغ دو ديفينمون باش نهبط نسيليكسيونيهم كاملين حتى هذيك اللي ماسكي حتى هي نسيليكسيونيها هاهما كاملين باستثناء الاولى وغادي نعطيها ترانزيسيون فراكسيوني. اذا غنمشي لترانزيسيون وغادي نقلب هنا على فراكسيوني فين هي
فين هي الفراكسيوني؟ هادي فراكتور، ها هي فراكسيون وغندير عليها كليك. من بعد قال لي اوبسيون ديفي اوريزونتالمون فيغ لافون. الا جيت حدا ترانزيسيون غادي نلقى اوبسيون ديفي وغادي نقول لي اوريزونتالمون فيغ لافون. durée 2 secondes secondes. ها هي لا durée غنقول ليه 2 secondes secondes. question 27. هنا les questions اللي معاودين. اذا 27 numéro de diapositive. Ajouter un numéro de diapositive au diapositive. فين في البيed de page. إذا غادي ناجوتي numéro de diapositive. نمشي لانسيرسيون عندي numéro de diapositive. ها هي numéro de diapositive نكوشيها. وقال لي ne pas afficher sur la diapositive de titre. ها هي ne pas afficher sur la diapositive de titre. ونقول لي appliquer partout. 28 diaporama personnalisé. Créer un diaporama personnalisé. Alors غادي نمشي للديابوراما وغادي نختار ديابوراما بيرسوناليزي. ها هي ديابوراما بيرسوناليزي. نقول ليه نوفو. قال لي contient les diapositives 3 à 6. ها هما لي ديابوزيتيف. غنكوشي من 3 حتى ل 6. نقول ليه ajouter. Déplacer la diapositive avantages et inconvénients du véhicule électrique vers le bas. ها هي avantages et inconvénients du véhicule électrique. غنكليكي عليها ونبدا نهبطو بهاد الاسهم حتى تولي هي الاخرى. لو نون ديالها كور بريزونطاسيون. اذا غادي نقول ليه كور بريزون كور بريزونطاسيون ولا نقول ليه اوكي ونقول ليه فيرمي. وها انا ساليت. propriété de présentation. ajouter une propriété de présentation. sujet comparatif. اذا غنمشي للفيشيي propriété bien sûr sujet ما غاديش نلقاها هنا. غنقول ليه propriété avancée résumé وها هي sujet وغادي نسميها comparatif ونقول ليه اوكي. 30 paramètres imprimés. Définissez les paramètres d'impression de la présentation. Qualité élevée et nuance de gris. Alors غادي نقول ليه fichier imprimé غنجي لهنا الديابوزيتيف مود وغادي نقول ليه qualité élevée. هاي كليكي عليها. من بعد غادي نجي الكولور ونختار nuance de gris وتنرجع présentation bleu gris. Option de vérification. Modifier les options de vérification linguistique pour le fichier. Masquer les fautes de grammaire et orthographe. إذا غادي نمشي Option وغادي نختار vérification وإلا هبطت شي شوية هنا لتحت غادي نلقى ها هي ماسكي غنلقاها خاوية خاصني نعمرها. Masquer les fautes de grammaire et orthographe ونقول ليه OK. Option d'enregistrement. Modifier les options d'enregistrement pour le fichier. Incorporer les polices dans le fichier. إذا غادي نمشي للفيشي Option وغادي نختار enregistrement وغادي نهبط لتحت وغادي نلقى incorporer les polices dans le fichier ونقول ليه OK. Enfin enregistrer la présentation après l'incorporation de police. la fin غادي نقول ليه enregistrer من هنا وكالعادة تذكير كل كيستيون جاوبت عليه ندير ليه كوشي ما نخلي حتى كيستيون ما مكوشيش وكل مره جاوبت عليه 2 3 الاسئله 4 ندير انغوجيستري من هنا من هاد البلاصه اللي الفوق وفي الاخر فاش نسالي ندير تيرميني قبل ما ندير تيرميني نقول ليه انغوجيستري وبذلك حنا سالينا هاد الفاريونت ديالنا وشكرا.